النهاردة مش مجرد أكلة، النهاردة حكاية جديدة من مطبخ الحكايات، أكلة بسيطة من غير فزلكة، هنتعلم مع بعض إزاي لو عندنا شوية جلاش بايتين نحولهم ونعملهم بأبسط طريقة لصينية جلاش باللحمة تحفة. لو عايز تطلع بأكلة كاملة ما فيهاش غلطة، تابعنا للنهاية عشان دي الحكاية. يلا بينا كده نبدأ. دي المكونات بتاعتي سهلة وبسيطة. عندي بصلتين وسط مفرومين، وعندي نص كيلو مفروم، وعندي شوية فلفل ألوان. فلفل ألوان اللي عندك. أنا ولعت هنا على الطاسة وسخنتها وحطيت معلقتين كبار زيت، وحطيت معلقة زبدة سخنوا معايا. نزلت بالبصل تقلبتين، نزلت على طول بالمفروم ياخد اهو برضو تقلبتين. بقى نبدأ نسوي المفروم على نار متوسطة، ونزلت بمعلقتين ملح ومعلقة فلفل أسمر. بس دي بهارات، أنا مش هحط أي بهارات. تحفة كده. بدأت خلاص تستوى معايا. نزلت بالفلفل الألوان، نزلت بقى بالفلفل الألوان بتاعي برضو، اديته بقى تقلبتين كده وشوحناهم. خلاص يعتبر مفروم تمام عندي. خلاص طفيت عليه. ودوت عندي نص لفة جلاش بايتة حلو قوي. بصي قطعي كده بقى شرايط كده اهوت. ايوه تحفة. هنقطعهم وانا محضرة صينية دهناها زبدة حلو. بس اطلع كده شرايط من بعضيها. اخدت نص الكمية حطيتها عندي في الصينية، وحطيت عليها 3 معالق زبدة حلو قوي. ونزلت بقى بالمفروم بتاعي والفلفل الالوان في الصينيه كلها كده. هنزله بقى كله حلو قوي حلو قوي كده. وهنزل بقيه لفه الجلاش الشرايط فوق منها كده حلو. هغطي خالص المفروم كده، وهحط برده 3 معالق زبده كده على الوش حلو قوي. عندي بقى كوبايه لبن كبيره وبيضه هضربها حلو قوي. وهحط فيها معلقه ملح ممسوحه صغيره عشان ما ننساش ان احنا حاطين في المفروم، ومعلقه برضو فلفل اسمر صغيره. وهضربهم حلو قوي كده البيض مع اللبن، وهحطهم على وش الصينيه. صينيه الجلاش حلو قوي كده زي ما انتم شايفين كده. هخليها تخش في كل حته كده اهوت. ودخلت الصينيه عندي 10 دقايق بس من تحت او اقل. حتى لو تاخدوا بالكم ان هي من الجناب كده مدياني لون بامبي. طلعتها وحطيت الموتزاريلا وحطيتها تاني في الفرن، ما قعدتش كتير. وطلعتها زي ما انتم شايفين. عايزه اقول لكم تحفه تحفه، وريحتها تحفه وطعمها تحفه. بجد اتمنى ان انتم تجربوها، واتمنى اسمع تعليقاتكم. واشوفكم في فيديو جديد. كانت معاكم سالي محمد.